عالسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. رجعنا لكم كالعادة مع récap fauteuil spécial mercato، باش نحكيو على الترجي الرياضي التونسي وعلى اخر الاخبار المتداولة، اللي هو اللاعب يوسف البليلي، والاسم هذا اللي كالعادة ديما عامل ضجة، que ce soit معناها مع الترجي ولا مع المولدية ولا في فرق الأخرى. قبل هذا فما توضيح نحب نحكي في sujet اللي هو الفيديو الاخرى. الحقيقة نحب نشكر ساعة les commentaires اللي جاوني، فهمتني، فما برشا عباد كلام ياسر محليه، وفما عباد فهمت الموضوع معناها وانا فيش قاعد نحكي exactement، وفاهمة معناها الكلام اللي قاعد يدور الكل مانيش انا معناها جبته. فما حاجات انا ريتها حكيت عليها كيف ما انا، كيف اي محب لجمعيته. معناها انا نحب الترجي الرياضي التونسي، ما يهمنيش في الاسامي الحقيقه. juste توضيح للعباد اللي bon مش نقول تنقد، ما تنقدش، اللي عباد اللي قاعدة تسب. معناها فما عباد قاعدة تسب، الكلام اللي يقولوا فيه ياسر خايب الحقيقه، مش مقبول. فما اللي قال لي برا نشوف جمعية اخرى، برا حب جمعية واحدة اخرى باش مادام مش عجبتك ترجي بلوس. نحب نوضح juste راهو كي نقولوا وننقدوا، j'ai bien dit نقول راني ننقد، مانيش قاعد راني كي نحكي كلام كيما هكا مش معناه راني ما نحبش جمعيتي. نحب جمعيتي برشا وربي يعلم معناها بالشيء هذايا. اما كيف يقولوا، يقول لك في ديننا، يقول لك الساكت على الحق شيطان اخرس. c'est normal، معناها حاجة عادية على الاخر باش انا نوصل نتكلم. معناتها تكلمت كي شفت حاجة ما فهمش منها. ترجي بلوس par exemple فما recrutement صار اللي هو كايتا. لهنا انا juste قلت معناها كيفاش، معناتها نقصد كيفاش من بعد جمعتين لهنا تعلن عليه وتهبطوا في ال page officielle نتاعك، وجمهور قاعد يسمع في حاجات من الراديوات ومن les plateformes اللي موجودين الاخرين. معناتها الحقيقة حاجة ماهيش معقولة ومش مقبوله. معناها كي نشوفوا معناها ال page officielle اللي هي نتاع الترجي الرياضي التونسي، ومانيش نحكي معناتها juste على الخلاص ولا فلوس، ولا فماش فلوس، معناها مع الترجي ما فماش فلوس وفماش حسابات وما فما حتى شيء، اما نحبوا ناخذوا حقنا tout simplement، حقنا باش نعرفوا جمعيتنا معناها اش فما les recrutements جدد، ميسالش نعلنوا بهم. حاجة ما فيهاش عيب. معناها هذه نتصور اي واحد يحب جمعيته راهو باش يقول الكلام هذايا وباش يقول الكلام الواقع. معناها انا ما مسيت من حتى واحد، ما مسيت من شخصية حتى انسان، وما جبت حد بالاسم. juste حكيت حاجات شفتهم وريتهم، وقعدت نستنى معناها باش نسمع ب les recrutements تاع l'Espérance اللي عملتهم، اللي هما ثلاثة جوارات، بوعسيدة والملاعبي نتاع جرجيس اللي جبناه من جرجيس، واللي هو ابراهيم كايتا. ثلاثة هذوما اعلنوا عليهم. معناها الحقيقة بعد جمعتين من ال coupe du monde، ولا presque 3 جمعات من ال coupe du monde des clubs، ملي روحنا ما فما حتى شيء، حتى l'entraînement متاع عباد قاعد ترينا ما رينا حتى شيء في l'entraînement، وعباد داخل على stage وما في بالنا حتى شيء. توا رجعوا يخدموا زاد كيف كيف، نجموا نشكرهم على الخدمة نتاعهم اللي قاعدين يخدموا فيها. معناها نشوفوا في designer جديد، في برشا حاجات جدد، معناها ال qualité تحسنت الحقيقة من اللي مشينا coupe du monde des clubs. هذا مشكورين عليهم. اما زاد كيف فما حاجات غلطين ننقدوا، راه ما فما حتى مشكل باش نقبلوا الكلام. راه مش معناها رانا ما نحبوا جمعيات، رانا نحبوا جمعيتنا. وفما برشا عباد les commentaires اللي بعثتهم باهين، راه فهموا الكلام اللي نقصد فيه. ماهوش مقبول باش يجي تسب ولا ندخلوا في مواضيع اخرين نتاع، فهمتني، اعراض وحاجات هذوما مش مقبولة جمله، وحتى واحد نتصور ما يقبلهم. نتعداو الموضوع هذايا، نحبوا نمشيو توا للاعب يوسف البليلي اللي هو مع الترجي الرياضي التونسي بعقد حتى 2026. نتصور اي مكشخ معناه يحب يحكي فيه الموضوع هذايا. لهنا باش نمشيو وناخذوا bon باش ناخذوا راي المتواضع الحقيقة كمحب، ورايي انا الشخصي معناها من بعد ونحكي عليه. juste نمشيو مع الولاد نشوفوا كرأي كل واحد فيهم ونرجعوا. bon خويا عمر، بالنسبة للموضوع البليلي خذا برشا هكا صدى وباجات تحكي وكذا، حق حد لا يعرف حتى شيء صحيح، حد لا يعرفه. معناها باش نحكي لك على اللي انا توا في اللي نشوف فيه، معناها joueur في الترجي الرياضي التونسي، بليلي calibre، joueur كبير. نرى انه يكمل في الترجي وندعمه نحن شوية مراكز، ب attaquant باهي، بكذا بكذا. عندنا équipe غوله، قادرين نقارعوا في افريقيا عام الجاي، قادرين نهزوا Champions League. حاجة اخرى، مفاوضات مع البليلي. توا نرجعوا للبليلي في الصحيح، نتفاهموا معاه اذا كان يحب بليلي يزيد معنا عام اخر، يولي 2027 contrat و، معناها يزيد يصحح عام اخر 2027. نلعبوا العام هذا الكل في الكل، يوفى العام هذا نبيعه، نربح فيه فلوس. ما فماش هذا لعب ابو بلوشي، ما فماش. ما حبش يجدد سنين، نتصور يشوفوا له offre، نبيعوه، نخدموا على رواحنا، نجيبوا البديل، نخدموا على رواحنا، ما تقف على حد وكاو. السلام عليكم عمر، تحية ليك وتحية l'équipe الكل نتاع فوتوي. بصراحة خدمة كبيرة تخدموا فيها من contenu من العام اللي فات، وخاصة في الميركاتو على الترجي التونسي. تحية ليك و bonne continuation في اللي تعملوا فيه. يوسف بليلي، OK، الترجي هو معناها قيمة ثابتة في الترجي الرياضي التونسي واعطانا برشا العام هذايا، mais راي الترجي ما تقف على حتى ملاعبي. الترجي هي اللي عملتك زاده، ما تنساش اللي هي وصلتك للعالمية في الكاس العالم، و l'image نتاعك معناها زادت في العالميه، واللي معناها والصحافة البرازيليه ولات تحكي عليك. كيف كيف رجعت l'équipe nationale، هذه ما تنساهاش. هذا راهو بفضل الترجي الرياضي التونسي. donc الترجي واداره الترجي تو لازمها تمشي في سواء تعمل عقد، معناها تجدد العقد ليوسف البليلي عام اضافي، sinon كان ما يحبش يشد ال gradins، فهمني، ويستنى اخر 6 اشهر ينجم يخرج على روحه. لازمك تكون sévère بصراحه. صحيح يوسف valeur sûre، وهذه ما نتفقوش بها، mais هذا راي. ما تحبش تلعب وتحب تخدم في مخك وتحب تمشي المولديه وما تفيدش الترجي التونسي اللي رجعت لك اسمك، تشد ال gradins، تكمل ال6 اشهر نتاعك وعلى خير من بعد. مرحبا بك عمر، اهلا وسهلا شباب فوتو الناس الكل. donc rapidement كلمة à distance مع هذه باش نعطي رايي في موضوع بتاع البليلي وال sujet اللي الحقيقة ماخذ اكثر من حجمه ال période هذايا توا في ال réseaux sociaux وال médias بصفة عامه. بالنسبة لي انا الحقيقة نعرف nature نتاع الجوارات هذوما، ما هيش ياسر تحب ال préparatifs، تحب ال préparation تاع avant-saison اللي هي surtout تبدا طقس سخون ويخدموا ب charge عالي، donc نحكيو على deux trois séances par jour. donc les joueurs هذوما يحاولوا ي éviter الحكاية هذه، donc ce qui explique انه هو نحبوا نكرهوا ما يحبش يجي pour le moment، tout en sachant اللي هو نهار السبت باش يكون في تونس. الحقيقة لازم الادارة زادة تاخذ قرار الحقيقة quand même، معناها même si on doit gérer نقولوا احنا ال profil نتاع البليلي وطبيعه البليلي، mais لازم زاد هو ي respecte الترجي الرياضي التونسي والادارة نتاعنا وي respecte روحه قبل كل شيء، خاطر نحكيو على joueur professionnel، joueur international. donc الحقيقة ما نحبش ندخل ياسر في les détails ولا ندخل ياسر في ال prévisions، باش يعاود، باش يصحح، باش يكون نتبع انا للاخر الحقيقه. mais voilà، donc نحاولوا نفهموا شوية الوضعية ونحاولوا نستناو الادارة زاده باش تعمل حاجه. كلمات موجودة برشا، هاو المندب قال، هاو البليلي قال، هاو بو البليلي قال، donc الكلمات partout موجوده. donc نحاول ما نصدقش حتى شيء، ما نتبعش حتى شيء pour le moment انا personnellement، ونستناو ونشوفوا. donc ال cas نتاعو راه يتشبه شوية ال cas نتاع ينساس، donc زوز جوارات كما نعرفوا. donc كل الجوارات يبداو يحبوا يرتاحوا بعد saison طويلة وكل يراو sûrement، معناها عندنا اصحابهم اللي قاعدين يترينيو تو، donc لازم يراو اللي هما راهو لازم يرجعوا، لازم يوضحوا ال situation نتاعهم، mais ما لازمناش نكبروها وتقعد en interne في l'Espérance من داخل. و voilà، donc ال média هي اللي قاعدة تكبر اكثر في الموضوع. ان شاء الله زاد l'Espérance توضح وتكون صارمة في les décisions نتاعها وكهو. donc البليلي يقعد ولدنا، وحتى كان باش يخرج السنة يخرج من الباب الكبير، وحتى كان باش يخرج العام الجاي fin contrat يخرج من الباب الكبير كيف كيف، يقعد ديما légende في الترجي الرياضي التونسي. والسلام. السلامة، مرحبا بكم الناس الكل. الموضوع هذا توا ماكلة الدنيا بعضها عليه، معناتها على موضوع يوسف البليلي. باش نعطيو راينا نحنا، معناتها كمحب، نعطي راي خويا انا كمحب معناتها كمحب للترجي بال logique معناها، فهمت خويا؟ انا واحد من الناس انا pour انه يزيد، mais à condition خويا بتقعد نفس l'envie ونفس نفس les objectifs معناها اللي جاب بهم عمناول. يزيد معانا عام مرحبا، اما كان باش يجيني خويا كيما جا، كيما رجع رودريغو عمناول، الغلطة هذيك انا الحقيقة ما نحبش تتعاود. يخرج خويا يخرج على روحه والسلام عليكم. معناتها malgré تو هو معناتها حسب ما يحكيو العباد وكذا اللي هو معناتها اعطاه confirmation اللي هو باش يزيد عام، ومن بعديك رجع فيها، اعطاها وقتها قبل Coupe du Monde يظهر لي، ومن بعديك رجع فيها. وهذه الحاجة اللي ما تعجبنيش انا. Mais هذاك هو، après tout هو حر معناها، واحنا ما نجموش نوبليجيو على عبد معناتها باش يعمل حاجة بالسيف. معناتها حب يخرج خويا كهو في الامان، من الاخر ما تشد حد. حتى زاد كيف كيف وقبيلوه حب يخرج ما حبش يعاود يصحح، يمشي على روحه صح كهو. انا هكا نشوف، ما يكبر في عينينا حد. ولادنا، bon نحكيو مثلا على البليلي، معناتها توا هو الموضوع نتاعنا. البليلي ولدنا وعشنا معناتها معاه des moments حلوين برشا، عطاه برشا لل Espérance، جاب تيتروات، جاب لنا تراح معناتها vraiment حسنا بهم على الاخر. خويا ذاك هو، انا pour، اما اذا كان l'envie موجوده، اذا كان هو ما عينوش باش يبدا يتعزز، الحقيقة الحقيقة لا. وهذاك هو، ان شاء الله خويا، ان شاء الله ربي يجيبنا في الصواب منا ولا منا. ان شاء الله خويا المفيد واحد يتفرج عام الجاي عاد تكون عندنا جمعية باهيه، و surtout معناتها نجموا نحاربوا في l'Afrique كاو. والله بالنسبة لي بخصوص حكاية انتقال يوسف البليلي معناها من فريق الترجي الرياضي التونسي، الحق قبل كل شيء ما نعرفش، بحكم اني من العباد اللي كي نشوف ديما اخبار donc ما صدقش direct، نحاول نجوجليها الحكايه، نحاول نشوف نفهم le maximum possible. فما زوج حاجات بالنسبة لي. الحكاية الاولانية انه ما تنجمش تحكي الاخبار الصحيح 100%، خاطر déjà اي حاجة تصير في اطار يوسف البليلي باش تلقى برشا باجات او اللي هي غايتها معناها انه باش تضر الترجي الرياضي التونسي. هذايا بدرجة اولى. بدرجة ثانية نشوف معناها انه الموضوع معناها هذا ما كانش فما مصدر واضح معناها انه هو قادر في اي لحظة يخرج، كما قادر معناها في اي لحظة ينجم معناها يجدد ال contrat نتاعو معناها مع الترجي. donc هذاك عليه يعني بالنسبة لي نشوف انه حتى ما فماش حتى مصدر واضح. فما مصدر يحكي على انه بو يوسف البلالي معناها قال انه معناها يوسف البلالي لازم معناها اساس باش يمشي للمولوديه، وفما مصدر اخر اللي هو حفيظ دراجي اللي حكى انه معناها يوسف البلالي باش يجدد عام اخر مع الترجي. بالنسبة لي رايي في حكاية خروج يوسف البلالي، اذا كان مش يخرج ربي يوجهه معناها خير وما يبقى عطار الترجي وكل، لكن ما يكبرش حتى واحد على الترجي، رغم اني يوسف البلالي اكثر ملاعب نحبه في تاريخ الترجي هذه التونسي وعارف روحي معناها فاش نحكي. الملاعب هذاك نحبه برشا، لكن معناها ولا واحد باش يكبر على الترجي. احنا نحبوا الالوان ونحبوا النادي ونحبوا الشعار، ما نحبوش اي ملاعب اخر، ما نقدسوش معناها اي حاجة اخر غير الكيان اللي ننتميو ليه احنا c'est déjà من الصغر. اذا كان مش يواصل مع الترجي نتمناو انه معناها يواصل معنا وكل شيء، لكن ب mentalité نتاع انسان يحب يواصل معناها، مش نتاع واحد عامل مزية ولا اللي هو، خاطر معناها تحب ولا تكره الترجي قدمت معناها اضافه اكثر ما يوسف البليلي قدم اضافه للترجي. والدليل هو النجاحات اللي صارت ليوسف البليلي على مستوى الاندية كانت تقريبا مع الترجي، ما نذكرش عمل حتى نجاح مع حتى نادي اخر. معناها تقريبا نذكره هو لقب الدوري مع المولوديه قبل ما يجي مع الترجي. donc في الحالات الكل معناها الادارة لازم تعرف كيفاش تتصرف في الموقف هذا. اذا كان باش يجدد ويكون معناها فما انسان معناها يحب يكمل معاك في ال projet نتاعك العام ولا الزوز ولا باش يجدد ولا اللي هو مرحبا، غير هذاك ما فمش حتى واحد باش يكبر على النادي. وهذاك هو بالنسبة لي. في العموم نتمنى ماذا بيا يكمل يوسف البليلي معناها مع فريق الترجي الرياضي التونسي، لكن بالطريقة هذه لا، خاطر احنا كمكشخين معناها كبرنا عينينا كبيرة ونعرفوا قيمة الترجي، donc ولا واحد باش ينجم يتعالى على النادي. واصلا اذا كان الكلام هذاك التحكيم نتاع انه فما pression قاعدة تصير على الاداره، donc ما نفضلش انه يوسف البليلي يبقى بالطريقة هذيك. لكن راهو عادي جدا كيما حاجة من الزوز، كيما ينجم البليلي معناها يخرج، كيما عادي جدا انه يسكت الناس الكل ويطلع في لحظة ويجدد عام معناها وكل شيء وكان ما فهم حتى شيء. donc ما فهمش حتى خبر رسمي، لكن بالنسبة لي تقريبا هذا هو معناها رايي بخصوص موضوع يوسف البليلي. رجعنا لكم، يعطيكم الصحة شباب الكل. يوسف merci beaucoup، تريكي، انيس، بشير، سامي، علام، merci beaucoup خويا الاولاد الكل على الكلمة نتاعكم وان شاء الله فهمتني الفكرة وصلت. نتعداو، juste نحب نحكي على رايي في موضوع يوسف البليلي، اللي هو بالنسبة لي انا الحقيقة يوسف البليلي انا العباد الكل تعرف والناس المقربة ليا معناها والناس الكل تعرف اللي انا حبي ليوسف البليلي شنيا وقداش نحب اللعبة هذيا. ولا يوسف خويا تاع مازيمبي هذاك بالنسبة لي انا يوسف احسن joueur دخل لتونس، مش للترجي، احسن joueur دخل لتونس كامل. عشق مع يوسف البليلي، راني حتى كي خرج اكثر انسان يمكن قعد لي في قلبي يوسف البليلي. وما فماش حتى ملاعب يدخل l'Espérance في ال calibre هذايا، معناها étranger جا وعمل مع l'Espérance وهز ال Champions League وهز. Coupe d'Afrique international. الحقيقة ملاعبي ممتاز، مش نقول ممتاز، ملاعبي كبير برشا، معناها من اقوى ملاعبيه اللي دخلت لتونس، مش حتى l'Espérance كهو. وانا من المحبين معناها يوسف بليلي، كما تراو حتى المراول، مريول مولدية عندي، مريول l'Espérance عندي نتاعو هو، فهمتني؟ راني من قبل معناها راني نحب يوسف بليلي ملي اول جا l'Espérance، معناها من ايامات زمان. بعد باش نحكيو معناها juste في ال détails نتاع ال transfert نتاع يوسف بليلي. الحقيقة كي باش نحكيو على ال détails نتاع ال transfert يوسف بليلي، لهنا انا ديما نشوف مصلحة الترجي الرياضي التونسي. الحقيقة مصلحة الترجي الرياضي التونسي بالنسبة لي انا اهم لي برشا من يوسف البليلي والمستقبل نتاع الترجي الرياضي التونسي. est-ce que المستقبل نتاع الترجي الرياضي التونسي معناتها نستناو حتى يوسف البليلي est-ce que يعاود ولا ما يعاودش ال contrat نتاعو؟ مش هذا الموضوع. معناتها لازمك زاده تلقى حل في الشارع اليسار. فما معوض نتاع يوسف البليلي باش لا قدر الله لو كان يوسف البليلي يخرج من الترجي، فهمت؟ هذا ما نعرفوش est-ce que هو باش يقعد ولا باش يخرج، حسب ما قاعد يهبط في ستوريات، قاعد يهبط في مريول Espérance، قاعد يرجع في الذكريات نتاعو مع الترجي. ونعرفوا محبة يوسف البليلي للجماهير الترجي، ونعرفوا اللي وعد ووفى، معناها كما قال قبل، قال راني ما نمشي نلعب حتى جمعية في l'Afrique، نلعب كان في الترجي الرياضي التونسي، ما نلعبش contre الترجي الرياضي التونسي معناها في l'Afrique. وحتى كي مشى المولدية، المولدية وقتها تلعب كان championnat بركة. mais توا كيف الناس الكل سمعنا اللي فما transfert اللي المولدية معناها عطات offre فيه اللي هي تحب تاخذ يوسف بليلي. est-ce que لهنا هو يحب يخرج، يحب يزيد مع l'Espérance؟ مازلنا ما نعرفوش. انا بالنسبة لي انا ماذا بيا يزيد. ما فماش واحد باش يتخالف معناها مع الاخر باش يقول ليه ما نحبوش يقعد ولا نحبوا يقعد. اما مصلحة الترجي الرياضي التونسي بالنسبة لي انا اهم لي من يوسف بليلي est-ce que يقعد ولا يخرج. كي انت تحب تخرج ولا تحب تقعد ما مازلنا ما نعرفوش. لو كان باش تخرج راهو حق الترجي الرياضي التونسي باش تدخل الفلوس اللي هي معناها محطوطين في ال contrat، اللي هما presque نحكيو على 2 مليار دوات ونص ولا 3 مليار دوات. معناها لهنا ما تنجمش انت تفرض على الترجي الرياضي التونسي وتحط لها offre معناها اللي هو من المولديه تعطي par exemple مليار ولا ما نعرفش انا قداش وتحب تمشي للمولديه. خاطر انا زاد نجم نقول ما راني نجم نبيعك لقطر، نجم نبيعك السعوديه، نجم نبيعك للجمعيات في الخليج، تمشي غاديك نجم ندخل بيك فلوس اكثر، نجم ندخل 5 مليار دوات كان تعاود les contrats. لكن ما تعاودش contrat لهنا فما مشكلة كبيره. ما نتصورش ان يوسف بليلي يحب يضر الترجي معناها ولا ما يحبش يفيد l'Espérance، معناها حاجة من مستحيلة هذه، ما نتصورهاش معناها في هو. الحقيقة ان شاء الله يكون قد كلامه، اللي هو الناس الكل تعرف واللي الناس الكل تعرف علاقة يوسف بليلي بجماهير الترجي. الحقيقة جمهور Espérance الكل يحبه، وهو زاد كيف كيف، معناها اللي عمله في الترجي ما عملش شويه، عطاه l'Espérance برشا، هز تيتروات مع l'Espérance، يعطيه الصحة. معناها هذا من كروش الخير نتاعو. بيحب يمشي ربي يوفقه. الترجي مش تقف على حتى ملاعبي. الترجي معناها ما وقفتش على ملاعبيه كبار، معناها من قديم زمان. اللي بالنسبة لي انا معناها يقعد من اقوى الملاعبيه في التاريخ اللي هو عيدي الحمروني حسب ما نعرف انا، وقبله طارق ذياب، وفما برشا اسامي، ويوسف المساكني، ونحن ماشيين، ومن بعد جاي يوسف البليلي. معناها مش باش نقفوا على حتى اسم، وباش نقعدوا نلعبوا، باش نقعدوا مازلنا باش نهزوا تيتروات، ومازال الترجي الرياضي التونسي فهمتني في العلالي، وهذا اهم حاجة. معناها bon، l'offre نتاع يوسف البليلي المولديه، est-ce que معناها ماذا بيا زاد انتوما تكتبونا في الكومنتات نتاعكم، est-ce que ضد ولا مع خروج يوسف البليلي من الترجي ولا يقعد في الترجي؟ شنو اللي تحبوا؟ المكشخين كنت نجم تتفاعلوا معنا في les commentaires. بالنسبة لي انا كما قلت راني نتمنى باش يقعد يوسف بليلي في الترجي. ما ننساوش زاد اللي فما compétition تاع Coupe du monde internationale جاية باش تتلعب في امريكا 2026، donc ماذا بينا des joueurs internationaux يقعدوا معناها في l'Espérance، كيما يوسف بليلي، كيما توغاي، كيما اللاعب اللي في الوسط وقبيلو. معناتها كي يمشيو équipe nationale راهو الترجي هنا باش تتفاد زاد من l'offre نتاعهم. الحقيقة أي إنسان معناها يتمنى عنده يوسف بليلي في l'équipe نتاعو، mais ديما نقول المستقبل معناها أهم من الحاضر. معناها. اليوم يوسف البلايلي موجود و confirmé في الترجي، والناس الكل نعرفوا اللي هو معناها لاعب كبير وما يستحقش معناها واحد باش يحكي عليه، هو تاريخه ويحكي عليه الحقيقه، والناس الكل تعرف معناها يوسف البلايلي شنو. اما كي نحيو يوسف البلايلي من الترجي، est-ce que لهنا شنو اللي فما الحل؟ ما فماش doublure نتصور في l'Espérance، surtout توا. Doublure نحكيو، كي نحكيو doublure معناتها في قيمة يوسف البلايلي. معناها انا بالنسبة لي انا زاد الترجي لازم تخمم في المستقبل، ما نقعدوش معناها لاخر دقيقة نخليو رواحنا اللي نحن معناها رانا ناقصين في ال poste هذيك ولا ناقصين في ال poste هذيك ديما تحتاط. لهنا لازمك تكون محتاط. كيفاش؟ لازمك فما جوارات تفيزي، جوارات معناها ملاعبية تنفستي، تحط فلوس وتحط الباكو معناها عليهم باش تجيب ملاعبية كبار كيما الاهلي المصري اللي الناس كل شافت اللي هما وصلوا للمطار تونس قرطاج. الحقيقة كي تشوف ملاعبية كيما كيكا خارجيا، معناها تشوف الكمية نتاع اللاعبين اللي عندها والملاعبية معناتها ال valeur اللي عندهم، الحقيقة تحس équipe معناها باش تهز trois quatre Champions League ورا بعضهم، ما عندها حتى مشكل. نحن مازلنا المستقبل نتاعنا مربوط، est-ce que يوسف بلايلي يقعد، est-ce que ينساس يقعد، est-ce que فلان يقعد. راهو عمره ما كان هكا système. راهو الترجي الرياضي التونسي ما تقف على حتى ملاعبي، اما لازمنا فما استراتيجية نخدموا بها اللي هي لازمك توفر ملاعبيه الماهر كنزاري، ولازم هو زاد يطلب ملاعبيه costauds، معناها ملاعبيه نقولوا لها في قيمة الترجي الرياضي التونسي. يزينا من الفلوس المهدوره معناتها اللي قاعدة تخرج. معناها كيف نحكيو par exemple على الملاعبيه، معناها كان نحسبوا من 2019 لليوم ل 2025 وداخلين 2026، قداش من ملاعب جا للترجي وخرج؟ برشا، معناتها نحكيو presque على 50 joueurs. 50 joueurs جا وخرج وما مرينا منه حتى شيء. علاش؟ على خاطر معناها نجيبو في جوارات juste باش نجربو. لازمك تجيب joueur confirmé. نعطيك exemple، par exemple فيستون مايلي اللي مشى البيراميدز، عملناه والترجي حبت عليه ومشى البيراميدز خاطر لقى offre اكثر. هذاك هو معناتها توا الملاعبيه اللي متوفرين الكل، معناها الملاعبيه de valeur، معناها اللي باش تهز بهم تيتروات، راهم الكل متكلفين. معناها ماهيش حاجة معناها جديدة ولا نحن جبناها ولا نحن خلقناها. déjà حتى في l'Europe معناها كي تتفرج جوارات اللي يجيبوا تيتروات الكل راهم غاليين، معناها حاجة ما فيش كلام. وان شاء الله الادارة توفق معناها باش تجيب ملاعبيه باش يكونوا في القادم العوام معناتها اللي جاي، تعمل équipe costaud معناها نتاع 3 سنين وانت تلعب تنافس. معناها باش نقولوا 3 سنين تهز راه حاجه صعيبة ونعرفوا ليه حاجة صعيبه، وفما منافسين زاده في افريقيا وماهيش سهله. ومانيش نحكيو على ال championnat تاع تونس هكا، زاد نحكيو على افريقيا. انا بالنسبة لي انا كمحب ترجي التونسي، علمتني الترجي معناتها ملي نحن تربينا، ملي نحن صغار تربينا نغزروا البعيد ديما. ماذا بيا نشوف جمعيتي معناها في من اقوى جمعيات في العالم. الحقيقة معناها نتمنى نشوف l'Espérance كي مشينا اخر مرة ال Coupe du monde، fierté كبيرة معناتها لاي مكشخ كي يشوف جمعيته معناها هكاك، تشوف جمهورك معناها كيفاش هز لك راسك قدام الناس الكل. كيما جمهورك هز لك راسك قدام الناس الكل، لازمك تعطي قيمة الجمهور نتاعك، لازم تعطي حق الترجي الرياضي التونسي. ولازمك لهنا لازم نزيدوا نخدموا على اسم الترجي الرياضي التونسي، خاطر انت لهنا تعديت في palier واحدة اخرى اللي هي Coupe du monde des clubs. كي مشيت راك لهنا نقزت، معناها كنت في palier وليت في palier واحدة اخرى. لهنا عالميا وليت معروف اكثر، لهنا اسم الترجي الرياضي التونسي ولا معروف اكثر، لهنا العباد ولات تصور بالمراول l'Espérance، لهنا وليت تبيع في مراول اكثر، لهنا وليت معناتها commercial اكثر في العالم نحكيو. معناها حتى العباد حبتك وما تعرفش اسامي الجوارات نتاعك. الترجي الرياضي التونسي توا تعديت بوقت غير وقت، معناها كنا في palier ولينا في palier واحدة أخرى. ماذا بينا أسامي كبار، ماذا بينا أسامي costauds. لو كان نعرفوا حكاية les étrangers اللي هي في تونس تقلق، معناها نتاع ستة جوارات يلعبوا زوز على البنك، نعرفوها الحكاية هذه، حاجة خايبة على الاخر تقلق. معناها توا فما القانون الجديد اللي مازال ما وافقوش عليه، انا نستناو est-ce que باش يوليو ستة جوارات وزوز على البنك. اما لازمك تجيب ملاعبيه اللي هما يستحقوا باش يلعبوا، معناتها que ce soit championnat، que ce soit Champions League، que ce soit coupe، في كل ماتش يبداو حاضرين. لازم أربعة القدام يبداو عبارة، عندك يوسف بليلي الأربعة القدام. ما فيهاش تفادليك، خاطر توا راك جايتك معناتها جايتك ماتشوات صعيبة برشا، جايتك ال poule اللي باش تطيح فيها في ال Champions League. راهو حط في مخك راهو فما équipe ات كبار قاعدة تطلع، bon مش كبار في العمر، نحكي معناتها عندهم لاعبين كبار برشا، كيما par exemple نحكيو على بيراميدز. عملناو شفت كيفاه معناها تحت معنا فرد poule وربحناها وربحتنا ومشينا من بعد، نحن خرجنا من un quart وهي مشات finale وهزت ال Champions League. وفما بركان، نهضة بركان اللي مع معين زاد يخدموا في خدمة كبيرة برشا، عام جاي باش تشارك في ال Champions League. فما équipe ات قاعدين يطلعوا في l'Afrique ونحن مانيش شالقين بهم. لهنا لازمنا زاد نحن نكونوا معناها راهو solides مع بعضنا، ولازم الإدارة متاع الترجي ولازم الجمهور يتلم والناس الكل تتلم. كما شفنا معناها الفريق، ال équipe ات هذوما الكل قاعدين يطلعوا وقاعدين ي investi و في جمعياتهم وقاعدين يعملوا في اسم لجمعياتهم، ونحن اسمنا الترجي الرياضي التونسي من عام 1919 لليوم 2025، تاريخ كبير يتكلم علينا. العالم الكل قاعد يحكي على الترجي الرياضي التونسي بعد كأس العالم للأندية. لهنا ماذا بينا نزيدو نعطيو تصويره باهية، ماذا بينا كي نرجعو Coupe du monde des clubs مثلا بعد 4 سنين نرجعو نحن هازين Champions League le minimum مرة، باش ما نقولوش مرتين وثلاثة، خاطر نحن نطمعوا. راهو ما فماش مكشخ ما يطمعش، معناها ما فماش مكشخ ما يحبش يهز Champions League 3 سنين ولا 4 سنين ورا بعضهم، معناها حاجة ما فيش كلام. نقولوا واحدة بركة ما يسالش، نهزو Champions League على قليله نمشيو ونحن هازين titre، مانيش هازين معناتها مش ماشيين Coupe du monde des clubs juste باش نلعبوا، ماشيين معناها على خاطر فلوس، ماشيين على خاطر معناها ونحن بال points ات. ماذا بينا ماشيين زادا ونحن هازين titre وماشيين باش نشرفوا الترجي الرياضي التونسي، باش نشرفوا الراية التونسيه، وهذا اهم حاجة بالنسبة لي انا. واخر كلام، ان شاء الله يوسف البلايلي يقعد في الترجي، وان شاء الله معناها يرجع ال mémoire نتاعو ويعرف جماهير الترجي قداش تحبه، وهو زاد قداش حسب ما نعرفوا اللي هو زاد قداش يحب الترجي الرياضي التونسي. بالنسبة لي انا معناها ملاعبي confirmé، وحتى معناها كي باش يعاود ماهيش مزية، معناها باش يعاود مع الترجي الرياضي التونسي. الترجي عملت معاه معناها الباهي الكل، وقفت معاه في اللحظات اللي هو معناها كان معناها طايح فيهم شويه. يعطيكم الصحة شباب، merci beaucoup على les commentaires نتاعكم وعلى التفاعل نتاعكم و les j'aime وجرس والحاجات هذوكم الكل. كالعادة تفاعلوا معنا، ماذا بينا تكتبونا في les commentaires est-ce que مع ضد ولا contre، est-ce que بقاء يوسف البلايلي في الترجي ولا خروجه ولا est-ce que تحبوا يقعد. ما يسالش تفاعلوا معنا ب les commentaires، نفرحوا برشا كي نشوفوا les commentaires نتاعكم. انقدونا، ما فما حتى مشكل كي نقبلوا نقد، اما ما نقبلوش السبان وما نقبلوش السبان وندخلوا في اعراض العباد، وهذه حاجة ماهيش من تربيتنا وماهيش ومن اخلاقنا. ومرحبا بكم الناس الكل، merci beaucoup، نتقابلوا ان شاء الله في حلقة اخرى مع Cap Fauteuil spécial mercato. Merci beaucoup، بسلامه. يجي معانا.